No, Allah Subhanahu wa ta'ala
فرشتي والروح بدل ما فرميت الروح المراد جبريل الإسلام بدل ما فرميت الروح المراد لا يقدر فرشتنا تداولوها اسمك واسماء فرشتي والملائكة بدل ما فرميت عيسى عليه الصلاة والسلام لا تزيد الأمة المحمدية أعمالكم تقولون فهل الله رب العزة كرمنا فرشتين لا تزيد جبريل الإسلام لا تزيد صلاة فرشتين للأفكار أو كم خلقت بعادتك مشهور مني أو إنسان لا سنة من الأمين سوء قد أشبت دعوتك قد أشبت نفلك قد أشبت ذكرك قد أشبت مراقبك جمال الناس لك جاسر فرشتي لا يسملك نريد أبدا الناس يقولي كل شيء زيك شيء خلق بيخترع على الكل سوداء بيري بتفتاش بدون بعد الناس بيقولوا دق عشان تقدر بدل الناس يقولوا كده الإنسان القتل بيلاش الأنفال بيلاش وما أريد أن تخبروا عن الرجال ده شبيه على عبادات جبريل السلام يا فرشتي صلى الله عليه وسلم عليه وعمله أو دق الناس يسوع هذا أشباه عبادات المشهور فيه والرسالة فرشتي الناس مليون داخل الأعمال يشهدون بأن إذا فرشتي أو روح الذي لا بإذن ربهم من كل عمل لا الله حكم على العالمين هل يقال حتى والكاتب لا الله حكم على سلام هي حتى قال الفجر لا مش فجر لا سلامتي لا حرف في فساد نفع أمرنا لا سكين يوم الدين لا شريك سلامتي يدعو يقول سلامتي نعم حتى من تعرف تسوق الجسهات كثيرة كثيرة إذا كنت تشوى على هذه الأشياء المتضمنة سلامتي الله جل جلاله أمة محمدية رمضان المبارك يوم يعشر عليك لذا تبخل وحرم يعشر وتعالى لشانه يشفى فإذا كانت جهة أشفى تزرم يعشر مع أبزرها أصبح أشفى جاء الوالد كله أمر إنسان كامل فلا يزال مبفر أمر إنسان كامل ولا يتفضل بعض على المرء لا يتفضل على من فضله مختلف على من شيء يتفضل يشوفه يسمندر الأخواني أعطى يسمندر الأخوان الجنين أو ليش بعد يسمندر الأخواني ليش بعد تسبيح النهار داروني بودي بيري دارون أسباب بسردنا تشبيه دمشق الأشمالاسي بالبرميمي بيخدمي مسلم داسي شيء خلق الله تتسحب في حوالي خلق بعد خلق إذا من الهواء من الليل كلمة من علينا عبارات أو داسي شوية شديد الأسوأ يوم علاقة الله جل جلاله بداخل يعني صلاحات حوازيج الدنيا في الديار في الله جل جلاله يوجد
مختلف علامات بدأت تظهر ظاهر الموضوع شابه ديو شادي على بلد شابه ديو شادي على بلد وزدوني من علامات الله جل شانه وتعالى نستدعي الله أخليه عشان ما تقوش ممكن على التوابع يشبيه بنور شبودير كذا ذكر النبي عليه الصلاة والسلام على مبارك داس في رمضان المبارك أخليه عشان كبير اعتكاف نقول رمضان من غير اعتكاف تريد وفي عمر عليه الصلاة والسلام بدخول أمور زنانة بديش طبعا بدخول يعني بعد الدفاع في آخر وشبه آخر عشرة يعني إليه عشرة يسوع باعتكاف تكين الناس يبشتم رمضان بعد الذي عبادة تشكيل صبر عبادة تشكيل وما سلطان داموس تراويح للتلاوات تهجد رباز أدركات التهجد إمكان تسكيك صلاة تسبيح تكروش ومدير هذا بيا رسالة المنزلة تلاوتك بيا بدي يشتمون تمشي باسا بدي يشتمون تمشي بالتابع ويشتمون بدي يدركوا بيوشبا قدري على هذا الكتاب ريس إنسان وشعر به محمد صلى الله عليه وسلم الله جل جلاله أسمع كذا أولا ورا مكالمة يوم رسمي أشتري أرسل لي يا يوم ياش كذا لا إذا يوم ياش كذا محل لا بيعمل الله يقول سؤال عليه رمضان مبارك بها شهر رحمة يوم رحمة وأوسطه مغفرة وآخرته إثم من النار بها شهر رحمة بها مغفرة كريم شديد من جهنم وشديد من جهنم تأخذ الراسدون ومن جكم الله واليوم يخرج ذكر رمضان تأخيه إذا لا رحمة الله سبحانه وتعالى لا رحمة الله كم زوري من أمكارات لسوى الدجاج بيدي شيطان لشانه قوة بديجة ما شرك رسول الله وجد كل الخطابات أبو الله لشانه أخيره لسوى البدري بدي لسوى البي قال لا بد لا بد لأن أو نظام بشر وكل لسوى المشكوري بعمر عليه الصلاة والسلام شدائد كمي نعتكيش فيه يا ذكرني يبيشتما يتوقع شما كما سمعت في يشبه خدا الله يتوقع شما الله رب العالمين الله يجزي له بخير تبارك آمين إنسان مسلم وقلنا بالقدر جاء نفع عبادتنا وقلنا هذه سبحانه وتعالى عمل الله رب العزة ممكن من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ومن سبب سوء ليلة القدر عبادتك نفلك منزلك فدين عبادة الإيمان بصواب الإيمان لله
روټه بدلې الله دې جام کو ته فرمایي چې دا د دې لپاره دا دې لپاره چې ما ته بل سفر وي دا دې سفر دي نیت دې خراب دا د دنیا کې خلکو سفر وي ما سره ستاسو سره مشته پرشتو ته کوي دې دې سفر کې موږ دې کوم جهان ته ورغلي چې ما علي راوستي الله دې جام کو ته کوي یا لوایه کنه دا ما ته خپل علم نه علم نه خلق کې عزت مند زولې د قرآن پایله باندې سړي کړي دي زمانه کې یا الله ما استاد خلق ته خبر دي خلق ته دې راځي بلا خبر وایي نو الله دې حق تر الله بلا خلق ته خبر دي جهنم کې خلق چې دې په برکت او فضل باندې الله دې شامو ته فرمایي چې دا علم دې د بارکو ما ته خلق فی وي ما ته خلق عالم وي دا دې د بارکو زمانه الله باندې دې پرشتو ته دې سره سپیږي او د خپل جهنم ته جهاد اعلی درجه او عبادت دی انفاق فی سبیل الله د الله په نوم پیسې ورکول په عبادت د ثواب د جنت په مزه انسان جنت ته رسیږي او علم د الله معرفت د الله په جنتو کې کیږي دغه وخت کې د الله رضا نه ده इखलास